ما نامتش ليلة بحالها ليه؟ خايفة بنتها تخش في تسمم، إيه القصة؟ أنا كاتب بكتيريا نافعة لطفلة من الأطفال، الأم راحت وقالت للدكتور الصيدلي أو اللي واقف في الصيدلية عايزين البكتيريا النافعة، اداها إيه؟ أمبولات وحقن، قالت له الدكتور مش كاتب حقن، قال لها استني كده لا هو الدكتور قصده إن أنت تاخدي بالحقنة تاخدي الأمبولة وتديها له بالفم. قالت خلاص تمام، عملت كدهوّة وبعد كده ما تعرفش يعني شكِّت والّا إيه اللي حصل، بعتها لي: يا دكتور هي دي الأمبولات؟ أمبولات بتاعة معدة بتاعة ناس كبار، بتاعة ناس كبار وجرعة كبيرة جدًا، خدتها كلّها شربتها. خلاص، قُلت لها: طَب ده حاجة تانية خالص، قالت لي: فعلًا يا دكتور أنا عملت search على الموضوع على اللي أنت كاتبه لقيته حاجة تانية، لو سمحت أنا عارف إن الخطأ وارد في كل حتّة، بس لو سمحت الناس اللي واقفة في الصيدليات تكون على قدر كبير من العلم، لو واحد لسه جاي جديد ما نسيبوش يا جماعة في صيدلية لوحده، والدور الأم لو سمحت شكيتِ ولو 1% في أي دوا صوري للدكتور، دكتور حضرتك قصدك ده؟ حصلت كتير مش المرّة دي، وقبل كده في الجرعات تكتب مثلًا بخاخة جرعة معينة نفس البخاخة بس الجرعة بتاعة الكبار، لو سمحت double check يعني الأم شكِّت تصور ونداء للصيدليات لو سمحت اللي يقف يبقى على قدر من المسؤولية، لإن دي إحنا بنتعامل مع أرواح مش بنتعامل مع مَكَن.